انك تتمرن ام ام اي هي حاجه من اهم الحاجات اللي انت ممكن تعملها في حياتك كراجل، ومحدش بيتكلم عنها. من اول ما بتجربها وانت بتعرف انها حاجه شبه المخدرات، وانس ان انت ادمنتها مش بتعرف تبطلها. انا وانا صغير ما كانش عندي صحاب كتير، وكنت بحاول الاقي مكان ليا في المجتمع اللي انا فيه، فابتديت اتمرن جيم. ولما حسيت ان انا قوي ابتديت ان انا العب مصارعه، يعني بطريقه بدائيه، بحيث ان انا اشوف انا وصاحبي وقتها مين فينا يقدر يوقع التاني. كنا كل اسبوع واحد مننا يكسب، انا مره اكسب هو مره يكسب، وهكذا لغايه ما راح جيم ام ام اي واتمرن بالظبط 3 اسابيع، ورجع مسكني رقعني علقه. يعني انا فاكر كل تفصيله فيها. المهم قمت قايل له طيب انا هروح انضم ليك انا كمان وهتمرن معاك في الجيم. هو كمل حوالي شهرين 3، وانا بقالي 12 سنه بلعب. حياتي بقت كلها مبنيه على الرياضه دي. حاليا بقيت مندمج في الجوجيتسو والمصارعه بقالي سنين، وبقيت حزام اسود في الجوجيتسو، وهو سابها وما كملش. طبعا كنت اتمنى ان هو يبقى معايا النهارده وانا بترقى حزام اسود، لكن مش دي قصتنا النهارده. انا بكلمك النهارده عشان اقول لك لازم تلعب ام ام اي. معنى كلمة MMA Mixed Martial Arts، يعني فنون القتال المختلطة، وهي مجموعة من الرياضات اللي أثبتت نفسها في أرض الواقع. بتنشق لنوعين أساسيين من رياضات الدفاع عن النفس، أول حاجة السترايكنج وتاني حاجة الجرابلينج. السترايكنج بيضم الرياضات الدفاع عن النفس اللي معتمدة على الضرب، زي الملاكمة والكيك بوكسينج والماي تاي والكونغ فو والكاراتيه، وأي حاجة فيها ضرب، سواء بالدراع بالرجل بالركبة أو بالكوع. أما بالنسبة للجرابلينج فهو بيحتوي على الرياضات اللي ليها علاقة بالالتحام الجسدي، وده زي المصارعة الروماني والحرة والجودو والجوجيتسو. كل دول مخلوطين ببعض ومضروبين في الخلاط ومطلعين رياضة الأمامية. عادة الناس بتتعلم MMA عشان تدافع عن نفسها، وده بيكون بصورة حقيقية تقدر ان انت تستخدمها في ارض الواقع، مش زي الرياضات اللي بتبيع لك الموضوع ده لكن هي كذابة، زي الايكيدو والكراف ماجا والرياضات التعبانة دي. تاني سبب هو عشان الفتنس الرهيب اللي الام ام اي بتديهولك. رياضة الام ام اي بتحرك كل عضلة في جسمك، ومش معتمدة على ان انت تمرن عضلة واحدة بس او تعزلها، لكن بتنسق ازاي تحرك عضلات كلها مع بعض بطريقة مناسبة، وبتخلي رئتك تقدر تشتغل لاقصى مدى ليها، وبتخلي الكونديشننج والنفس بتاعك عالي جدا. تالت سبب هو الثقة بالنفس. الام ام اي مش مجرد لعبه بتقوي لك جسمك، لكن هي بتاثر كمان على حالتك النفسيه بطريقه مختلفه تماما، وعلى تفكيرك. كل يوم بتحط نفسك في اختبار مختلف تحت صعوبات مختلفه، ما تقدرش ان انت تضحك على نفسك في القفص، وهي بتخليك دايما تواجه نفسك وتواجه مشاعرك. ومن اهم المشاعر اللي انت بتواجهها في الام ام اي هي الخوف والضغط والارهاق، ولو هتستمر ولا لا تعلمك تستمر حتى لو انت مش عايز، وبتخليك قادر تبقى هادي في قلب العواصف الصعبه. لما بتروح تتمرن ام ام اي بتنضم الفريق فيه مدرب وشباب او زملاء زيك، ده بيكسبك عيلة كاملة من الصحاب والشباب اللي بيسمحوا لك ان انت تتطور بطريقة مختلفة تماما في حياتك. بيبقى عندك الكوتش، وده اللي بيوجهك للاتجاه الصح. في لعيبة اقدم منك ودول بيوجهوك كاخوات كبار ليك، وبيعلموك ازاي تتصرف في الاوقات الصعبة، وبيدولك من الخبرات اللي هم اكتسبوها. وفي عندك صحاب بيبقوا بينافسوك وبيزقوك ان انت توصل لاحسن فيرجن عندك. وخلي بالك الصحاب دول كلهم مجتمعين ان هم بيتمرنوا، يعني مش تقعدوا مع بعض في الشارع تشربوا سجاير او تشربوا مخدرات او تضايقوا الناس، لكن هتجتمعوا على حاجة مفيدة تكبركم كلكم مع بعض. وده بيوجه حياتك لاتجاه مختلف تماما عن الشخص اللي ما بيتمرنش ام ام اي، لان المحيط اللي حواليك بيأثر فيك بطريقه قويه جدا. فانت لازم تكون اول واحد حريص ان انت تتمرن في محيط حلو، والام ام اي بتوفر لك محيط ممتاز. في النهاية الام ام اي ما هياش مجرد رياضة، لكن هي روتين يومي بيغير حياتك للأحسن، وانا ما اتخيلش من غيرها كانت حياتي هتبقى عاملة ازاي، بس انا متأكد انها هتكون للأسوأ وأسوأ بكتير. اوكي كده، طالما انت اتفرجت على الفيديو للاخر فانت عايز اصلا تتمرن ام ام اي، فاعمل سبسكرايب وخليك معايا الخط، افضل اشجعك مش هسيبك. اشوفكوا على خير.